السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ إن شاء الله الكل بخير. اليوم فيديو جديد بشركة الأسطورة في الزعفرانية، عمارة الكبيسي، بإدارة الأخ العزيز علي الكعبي. اليوم عنده وجبة جديدة، جميع الطيور المغردة مثل ما تشاهدون، كناريات، جاوة، حمام ملكي، بلابل، طيور حوف، فناجز، جميع الطيور المغردة راح نصورها وإن شاء الله تنال إعجابكم. طبعا الأسعار عنده بالمفرد وبالجملة، وأسعار بمتناول الجميع، وإن شاء الله تزوروه بالشركة مالته وإن شاء الله ما يقصر وياكم. أخوكم محمد الزبيدي من قناة محمد تي. مشاهدة ممتعة. هاي واقفة على ايده مثل ما تشاهدون، فول هي والقفص مالتها، سعرها 200,000، بيها مجال؟ نهايتها 200,000. وجبة مال كناريات مثل ما تشاهدون، جميع الالوان، العادي والكلوستر. بالمفرد الزوج 25,000، نثية وفحل، وبالجملة الزوج 20,000، يعني 10 زواجه وفوق. هاي الاقفاص مثل ما تشاهدون، ما شاء الله لا قوة الا بالله، متروسة كناريات. هاي الوجبة كليتها جميع الالوان، الزوج 25,000 بالمفرد، 20,000 بالجملة، 20,000 بالجملة، يعني من 10 زواجه وفوق. جميع الالوان، ليموني، جزري، زيتوني، عصفوري، مشجر، بيهن يغردن وبيهم ما يغردن، يوشوشن على تغريد يعني. موزايك من هذا الابيض مثل ما تشاهدون. هذن الاقفاص مثل ما تشاهدون، يبدا من هذا القفاص ينتهن لحد هذا القفاص، وهذا ايضا ما صورناه. هذني الكناريات كليتهن، الزوج 20,000 بالجملة و25,000 بالمفرد. هنا نجي على الكناريات المفتلة، مفتل برزيان مثل ما تشاهدون، الحجم مالته كلش حلو، ضخامة، جميع الالوان. هنا الزوج بالمفرد 60,000، نثية وفحل، بالجملة 50,000 الزوج، يعني 10 زواجه وفوق. هذا السوبر، هذا عندنا المفتل مثل ما تشاهدون، الفرنسي برزيان. والسوبر نفس السعر؟ نفس السعر؟ السوبر ايضا. سوبر ضخم long shire، تشاهدون شلون يغردن، تشاهدون التغريد مالتهن. ويلا طيور ويغردن. الزوج 50,000 بالجملة، بالمفرد 60,000. هذا سوبر هنا يسموه، وهذا سوبر، وهذا مفتل، هذا مفتل. هنا الكناريات جميع الالوان. هنا على التغريد كبار، نثايه والفحوله كبار. هنا على التغريد يلا تاخذه جملة مفرد، الزوج 40,000 حسب الطيور اللي تعجبكم. كلها مضمونه، هاي تغرد ان شاء الله. شوفوه هنا على التغريد وتاخذوه. نثيه وفحل، الزوج 40,000 جملة مفرد. بيهن موزايك، بيهن مشجر، بيهن جزري، بيهن هذا يسموه اغات، هذا الرصاصي واحمر، الجزري ذاك اللي تشاهدوه، بيهن ليموني، بيهن كلوستر، بيهن عادي، جميع الالوان، زيتوني، عصفوري، جميع الالوان مثل ما تشاهدون. هنا الزوج جملة مفرد 40,000 على التغريد تاخذوهن، النثيه جاهزة والفحل على التغريد فول. هذا كناري crested اوروبي full ضخامه، بكلوستر يعني المكعكل، وبي هذا العادي، نثيه وفحل جملة مفرد، الزوج 50,000. اخوان هذني الكناريات قفصين مثل ما تشاهدون، جميع الالوان. هذني فقط بحله فواله، هذني كلهن محلقات فواله full على التغريد تاخذوه عادي، يعني تاخذون فحلين. الزوج بالمفرد 50,000 وبالجملة 40,000. هنا full تغريد. هذني فقط بحله. زوج 50,000 بالمفرد، 40,000 بالجملة. هذني بلابل دياله صغار مثل ما تشاهدون، الشك على 20,000 من دلاويات ذني، والزوج بالجملة 35,000. شركة الأسطورة بيها جميع أنواع الطيور المغردة. طلاب الوحشيات الزوج 20,000، تك ب10,000. هذا البلبل أليف بس أعور مثل ما تشاهدون، هو والقفص سعره 25,000. وهذا طور full تغريد، هو والقفص 35,000. هذا يسموه فنجس فراشه، زوج 25,000. اي زوج يعجبكم سعره 25,000. فنجس فراشه جملة مفرد 25,000. فنجز البنغالي او فنجز الفراولة، الزوج 15 جملة مفرد، جملة او مفرد الزوج 15,000. هذني كلهن مايات، وجبة جديدة. هذا القفص وهذا ايضا القفص. هاي ثلاث اقفاصة مكروسات فنجس بنغالي. الزوج 15,000 جملة او مفرد. هذن الفناجز بدل باقيات، الزوج 15,000. ما جايب وجبة مال فناجز، جدا نعتذر. هذن الزوج 15,000 باقيات من الوجبة القديمة. هذا الجاوة العسلي والألمنيوم مثل ما تشاهدون، الزوج 50,000 بالمفرد و45,000 بالجملة. اخوان الجاوة البلبلي والابيض جملة مفرد، الزوج 25,000. هذا اللي يبيعوه بسوق الغزل وبغير اسواق يبيعوه ب 35. شركة الاسطورة جملة مفرد 25,000، اسعار بمتناول الجميع. الجاوة البلبلي والجاوة الابيض. اي زوج يعجبكم سعره 25,000، كلهن مايات، الكل مايات، تغريدهن كلش حلو. بإدارة الأخ العزيز علي الكعبي. حمام الملكي الزوج 35,000 بالمفرد، بالجملة 30,000. طيور الحب، امهات عيون الحمر، الجملة والمفرد الزوج 13,000 امايات. اي زوج يعجبكم جملة ولا مفرد سعره 13,000. والعاديات جملة مفرد الزوج 11,000. طيور الحب العاديات جملة ولا مفرد الزوج 11,000. شباب اللي وصونا على طيور الحب، شركة الأسطورة جميع الطيور المغردة. هذن ال opaline نفس الشيء؟ ليش هذا؟ هذني تركيبات بيهن صافي الجناح، بيهن صافي الجناح، بيهن opaline، هذني يسموهن تركيبات، بيهن spangle. الزوج 20,000، أي زوج يعجبكم سعره 20,000 جملة، جملة لو مفرد زوج 20,000. هذني ايضا الزوج 20,000 ما عدا هذا الهاجرمو ابو الورده، هذني مثل ما تشاهدوهم زوج سعرهم 50,000. هاجرمو ابو الورده هذني الزوج صافي الجناح زوجهم 50,000. باقي التركيبات spangle صافي الجناح زوجهن. هذا طائر القرطة يسموه، أليفة مثل ما تشاهدون و full تغريد هي والقفص مالتها أليفة مثل ما تشاهدون. هذا الأخ العزيز. علي الكعبي راح يطلعها. هاي واقفة على ايده مثل ما تشاهدون، full هي والقفص مالتها، سعرها 200,000. بيها مجال؟ لا. نهايتها 200,000، full تغريد. هاي متوسطة لافة؟ هاي متوسطة لافة 150,000، full تغريد. رجعها رجعها. هاي سعرها 150,000، متوسطة لافة. وهاي full ألافة مثل ما تشاهدون و full تغريد، سعرها 200,000 هي والقفص. التغريد مالتها كلش حلو وتقلد الأصوات. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.